اسمع هالاغنية. الكرة الأرضية منو للعزوبية زيار أو عيني تقول ها. نظرتم إلى طريقة استهزاء أحمد البشير من قصيدة سفر إلى الله، بس أنا أحب اليوم أوصل لك رسالة. هاي القصيدة وقارئ القصيدة يشرفوك، لأن هاي القصائد اللي تصفها أنت بالغناء هاي إحنا عندنا شعيرة، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. إحنا اليوم مو بكيفك وببرنامجك التافه اللي تحب تضحك بيه اثنين ثلاثة مثلك مخربطين على رجالات الدين وعلى القصائد الحسينية وعلى مراجع الدين. شوية خليك بعيد عن الدين والمذهب، خليك ورا ذول السياسيين الفاشلين المثلك ومثل.